الامر اللي قاعد يمس هويتنا الوطنيه. ياسر الحبيب تسحبون جنسيته، فلان يأيدون فئه معينه تسحب جنسيه ابو غيث يأيدون. لا، الكلام هذا مو صحيح. ياسر ابو غيث، ياسر الحبيب، سين صاد، اي طرف طبق عليه القانون الجزائي. خاين طبق عليه اعدام، سجن، لكن لا يتلاعبون في هويتنا. يمكن احنا نختلف حتى عبد الحميد الاشتري، احنا نختلف مع كثير، لكن اللي اذا تقبل اليوم على طرف باكر يصير عليك. فانا رسالتي حق الناس المؤيدين لجعل هذا الملف بحوزه وزير الداخليه، ترى اليوم انت مرضي عنه، لكن باكر تختلف الامور وراح يسحب مازن الجراح، لان مازن كلامه واضح، معيار مازن الجراح واضح. وللاسف انه ما حد تصدى لهالتصريح. كان عندنا مجلس امه يفترض ما حد تصدى لهالتصريح، والان يفترض انه يتصدون تصريح مازن السابق. ان اليوم مسؤول في الدوله يقول احنا ترى مقياسنا اللي يمشي زين ما نتعرض له، لكن اللي ما يمشي زين ترى نفتح ملف. المعيار واضح، ما هو معيار ان الدوله تلاحق المزورين والمزدوجين، لا، الدوله تلاحق الخصوم السياسيه.